Salut les filles, j'espère انكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير واموركم مزيانه وكلشي عندكم وعدك. مرحبا بكم معايا اليوم فيديو جديد عندي في لاشين. كما وعدتكم في الانستغرام قلت لكم غادي نبقى كل سبت مع 9 نحط لكم فيديو في لاشين باش هكا ما نبقاش نغبر عليكم بزاف، حيت على الاقل الا ما قديتش نحط فيديو كل نهار نحطو كل سيمانه، يعني مره في السيمانه. والفيديو ديال اليوم اختاريت الموضوع ديالو يكون على كيفاش نرد الحوايج ديالي اللي هما سامبل، يعني الحوايج اللي ما كنستخدمهمش حيت عاديين كيجيوك عاديين ما فيهمش شي حاجه شي لمسه اللي مختلفه، كيفاش ترديهم مختلفين وفيهم لمسه زوينه بحويجات اللي هما بساطين. اليوم غادي نوريكم بعض الحويجات اللي انا دايره فيهم هذه القضيه، ونتمنى انهم يعطيكم هكا افكار اللي تقدروا تستخدموهم على القطع ديالكم. الا كان كيهمكم الموضوع بقاو معايا حتى الاخر بحال ديما، وما تنساوش خليو لي لايك ديالكم، ما غتخسروا والو. الا عجبكم الفيديو خليو لايك، ما عجبكمش خليو ديسلايك، ما عنديش مشكل. المهم انكم كتعبروا على الراي ديالكم بعد ما شفتوا الفيديو. ما تنساوش تشاركوا في لاشين وتفعلوا الجرس باش يوصلكم اي حاجه، اي فيديو حطيتو جديد غادي يوصلكم الا فعلتوا داك الجرس. سينو ما يعني واخا كتشاركوا ما كيوصلش، يعني ما كيوصلكمش. انا اللي كيهمني ان الفيديوهات ديالي يوصلوكم، ماشي غير تشاركوا عدد وصافي. بغيتو تكونوا قراب مني اكثر غادي نخلي لكم الانستغرام ديالي هنا حدايا باش نكونوا قراب من بعضياتنا، تسولوني نجاوبكم، تعرفوا عليا، نتعرفوا على بعضياتنا اكثر. دونك نبداو الفيديو ديالنا. ودابا من بعد ما دخلنا في صلب الموضوع غادي نوريكم اول قطعه اللي زدت عليها تعديلات اللي هما بساطين وكيبدلوا القطعه كامله، فريمون كتبدل كلها. واول حاجه اللي هو هاد التريكو هذا كان سامبل، يعني كان بحال هكا ما فيه حتى شي حاجه وكان كيبان عادي، يعني تريكو ما فيهش شي حاجه اللي مميزه. زدت عليه هاد الحجيرات هادو كتاخذوهم من عند صحاب العقيق اللي كيبيعوا العقيق والصدايف والحجر يعني داكشي اللي كينبتوا به. كتاخذوا اللون اللي بغيتو والشكل اللي بغيتو وكتشكلوهم كيف ما بغيتو نتوما، يا اما على شكل اناناس، قليب، بوريضه. انا هكا درتو على شكل حبل الملوك. كديروا على حسب الكبر ديال القطعه، يعني الا كانت كبيره بزاف كديروا رشيمات كتار، كانت شويه كديروا على حسب نتوما كي غادي تجيكم. زدت عليه انا هاد الحجيرات وانتم كتشوفوا كيتبدل التريكو كامل، ولا كيبان بحال مشري بثمن غالي وانا شريته غير رخيص. يعني بالمثال اللي هي بسيطه وصغيره، واخا فيهم شويه ديال الخدمه ما نكذبش، كياخذوا الخدمه ولكن النتيجه غزاله. ودابا غادي نوريكم ثاني قطعه اللي حتى هي زدت عليها بعض التعديلات باش تبان شيك اكثر، اللي هو هاد التريكو هذا اللي زدت عليه هاد الحجيرات هادو وزدت عليه هاد الدونتيل اللي كاين في الكمام وكاين في العنق. كان سامبل ما فيه حتى شي حاجه، غادي نخلي لكم التصويره ديالو هنايا حدايا باش تشوفوا كي كان. كان كيبان تريكو بيض عادي ما فيه حتى شي حاجه مميزه. وزدت ليه هاد الدونتيل من الفوق، وهاد الدونتيل في الكمام كيجي كيوت بزاف، سيرتو بهاد الدونتيل اللي كاين هنايا وفي العنق. وزدت ليه هاد الحجيرات ما كياخذوش حتى بزاف ديال الوقت، هادو ما فيهمش الخدمه بحال التريكو الاولاني. حتى هما كيتباعوا عند صحاب العقيق، هاد العقيقات هادو. ديري الشكل اللي بغيتي بالرشمه اللي بغيتي، كيتبدل كلشي، التريكو كله كيتبدل. ولقيت بحالهم ديجا في السي واكيكي كانوا بشي 199 درهم فاش كانت يلاه دخلت الشتا بهاد الدونتيل هنا وفي العنق. هاد الحجيرات ما كانوش فيه. وانا صوبتو غير راسي الدونتيل ميم با 2 دراهم للمترو ولا ما كاملاش كاع، يعني ما غاديش ياخذ لك بزاف ديال المصروف وما غياخذش لك بزاف ديال الوقت. وبالنسبه لثالث التريكو اللي حتى هو زدت عليه اضافات اللي بساطين وكيبدلوا الشكل ديالو كامل، هو هذا. حتى هو كان بيض سامبل ما فيه حتى شي حاجه، حتى هو غادي نخلي لكم التصويره ديالو هنا حدايا باش تشوفوه كي كان. وزدت عليه هاد الطريزه هذه بالصوف، كتاخذوا الصوفه باللون اللي بغيتو. كديروها في واحد البرا اللي كيكون العين ديالها اللي هي غليظه، وكتبقاو ديروا الرشيمات اللي بغيتو، يا اما وريضه يا اما على شكل قليب، نجيمات اللي بغيتو. وكيبدل الشكل ديال التريكو بزاف، غتلاحظوا الفرق ما بين الصوره كي كان وما بين كي ولا كيوت.
زوين. الا مشيتي سولتي عليه في المحلات اللي كيبيعوا هكا تريكوات غتلقايه غالي، خصوصا هادو اللي كتكون فيهم هاد الطريزه من الجنب. انا خديت غير رشيمه عشوائيه من جوجل، خديتها عجبتني لصقتها عليه. كيجي ساهل ملي كديري ديك ما عرفتش شنو كيسميوها، ديك الدواره اللي كيطرزوا بها، كديريها عليه ملي كتخشي البرا كيمشي داكشي سلس، حيت صوف يعني ديجا التريكو العيون ديالو غلاظ ما كيعذبكش فاش كتبغي تدخلي البرا، وكتكون النتيجه زوينه بزاف البنات. يعني بحويجات اللي هما بساطين غير هكا طريزه بحجيرات بصديفات كيبدلك الشكل ديال القطعه ديالك كامله. جربوها ما غتندموش. عندكم شوميز، تريكو، فيست، اي حاجه اللي كتبان لكم سامبل حاولوا زيدوا فيها شي حاجه. ورابع قطعه غادي نوريكم اللي هي هاد لا فيست هادي، اللي حتى هي غادي نخلي لكم التصويره ديالها هنا حدايا كيفاش كانت عاديه ما فيها حتى شي حاجه، وزدت عليها هاد الطريزات. هادو ماشي انا اللي درتهم، كيتباعوا واجدين، كانوا بشي 5 دراهم الوحده، كل وريده ب5 دراهم. زدت عليها هاد الطريزات هادو وكتجي زوينه البنات، كتجي غزاله. ديجا الكري مع الكحل مع الحمر الخضيضر عطى شكل اللي هو زوين. كتلبسيها مع شوميز لابيضه وسروال كحل وسبيبيط ولا سبرديله ولا اللي بغيتي ولا ديبوت، كتجي شيك بزاف. كتجيني سامبل وغير محطوطه، ما كنستعملهاش اصلا، ما كنلبسهاش. بدلت ليها الشكل ولا شكلها زوين مميز اكثر واكثر. وبالنسبه للقطعه رقم 5 اللي هي هاد الشوميز هذه اللي كانت بيضاء سامبل ما فيها حتى شي حاجه، زدت عليها هاد الطريزات هادو ماشي انا اللي لصقتهم وما شريتهمش، كديهم عند مولات الطرز اللي كطرز وكتوريها الطرزه اللي بغيتي وكديرها ليك. انا ديجا كنت خديتها من هاد الطريزه، هاد الشكل هذا خديته من جوجل ووريتها ليها ودارتو ليا هو نيت. بصراحه بدلت ليها الشكل كله. كانوا عندي جوج ديال لي شوميز من نفس الثوب وحتى هما بيضين، كنت كنلبس وحده كتبقى غير محطوطه، يعني عندي شوميزه بيضاء يعني ما كاين لاش نستعملهم بجوج. قلت نبدل هذه الشكل والاخرى تبقى بيضاء كنستعملها، وليت كنستعملهم دابا بجوج عوض ما كانت وحده محطوطه وحده كنستعملها. وكما كتشوفوا الطريزه بدلت ليها الشكل كامل. غير هو الثوب حاجه وحده اللي نصحكم الا بغيتو تمشيو ديو شي قطعه عند مولات الطرز، يكون الثوب ديالها شويه شاد، ما يكونش بحال هذه، حيت هذه شويه الثوب ديالها رقيق، بحال ديك الطرزه كتاكل من الثوب وكتكمشو، يعني واخا كتصلحيها كتبقى شويه مكمشه، ما كيبقى الشكل ديالها زوين ومميز. كما كان الحال كتاخدي الطرزه اللي ما غتلقيهاش عند وحده اخرى. وبالنسبه للقطعه رقم 6 اللي هي هاد لا فيست هادي، شنو اللي مبدل في هاد لا فيست؟ الصدايف كانوا فيها هاد الصدايف هاد الشكل ديال الصدايف، وانا من النوع اللي ما كنحملش هاد الشكل ديال الصدايف، كيجيني ما كيجينيش عاطي اكثر. بدلت ليها الصديفات من هنا من القدام وحتى من الكميمات. كنت بغيت نديرهم لها في الدوغي مي جاني لارجونتي مندمج اكثر مع الشيبي. واخا هاد الصديفات هما اللي خارجين دابا في لي فيست ولي مونطو وتريكوات وداكشي، مي بان لي هادو يعني ملي كتشوفوا هادو عاطين اكثر من هاد البيضين. وبالنسبه للقطعه رقم 7 اللي هو هاد المونطو هذا اللي حتى هو بدلت ليه صدايف وزدت ليه هاد الفورور هنايا من الكول. كانوا فيه صديفات بحال هكا عاديين، وكما قلت لكم ما عنديش مع الصدايف اللي كيكونوا هكا. بدلت ليه صديفات اللي في هاد الشكل هذا، وبدلت ليه حتى العنق ديالو، زدت ليه الفورور من الفوق. هاد الطريفات ديال الفورور كيكونوا كيتباعوا عند صحاب الثوب، كيبيعوهم شي 5 دراهم ولا ما عرفت 10 دراهم الطريف. كيكونوا طروفه اللي هما كبار وطروفه اللي هما صغار باللوان اللي بغيتو، كتاخذوهم كتزيدوهم يا اما على المونطو او لا الفيست او لا التريكو او لا اي حاجه
كيجي معاها الفرور كديروا عليها من الفوق كيبدل لكم القطعه كامله كيف ما شفتوا. تخيلوه بلا هادشي، بلا صدايف وبلا الفرور من العنق غيجيكم سامبل، خصوصا بهاد الصديفات هادو اللي كانوا دايرين ليهم. زدت عليه الفرور، زدت عليه صديفات اللي ما تقاموش عليه حتى ب20 درهم كامله. هذا كنت خديته ب5 دراهم، وصدايف كنت خديتهم بدرهم الوحده. يعني ما مونطو كتبدلي ليه الشكل بوالو. ودابا غادي ندوزو للسراول وغادي نوريكم اول واحد اللي هو هذا. هاد السروال كان سامبل، ما فيش هاد التقطيعات اللي هنايا اللي في الجناب. نهار كنت بغيت ناخدو كان السروال اللي فيه هكا يعني مقطع، كان زايد الثمن على هذا اللي سامبل. وكنشوف انا دوك التقطيعات ساهلين باش يداروا، يعني زايدين الثمن غير هكا غير زواق وصافي. قلت ناخذ هذاك اللي سامبل منها نتعلم فيه، حيت ما كنت اول مره غادي نجرب هاد التقطيعات هادو اللي كيكونوا في الجناب. منها ما غاديش نخسر الفلوس في شي حاجه اللي يمكن ليا انا نديرها. وزدت ليه هاد التقطيعات من هنايا، من هنا ومن هنا، من الفوق ومن هنايا. جا بحال هذاك اللي كنت غادي ناخذ. وكديري دوك التقطيعات في البلاصه اللي بغيتي نتي، يعني تقدري تلقاي السروال يعجبك بغيتيه بدوك التقاطع ويعجبك، ولكن تلقاي تقطيعه في البلاصه اللي ما بغيتيش، حيت كيكونوا بعض المرات سراول اللي فيهم تقاطع طالعين الفوق بزاف. كتاخدي بغيتوني نوريكم كيفاش كيداروا هاد التقاطع هادو، قولوها لي في لي كومونتير، غادي ندير لكم فيديو خاص عليهم. وكيتبدل السروال كامل كيولي بحال هذاك اللي كنتي باغا تاخدي بثمن اللي هو زايد. وبالنسبه لثاني سروال اللي كان عندي حتى هو سامبل، هو هذا اللي كيجي كامل سامبل، ومن التحت درت ليه حتى هو هاد التقاطع اللي كيكونوا في الرجيلات بحال هكا. درت ليه من الرجلين بجوج، وقطعت ليه الرجلين ديالو من التحت، وبحال كنجر دوك الخيوط باش عطاوني هاد الشكل هذا. بلاتي نوريكم، كيجي بحال هكا. وهذا الا جيتي تاخديه كيكون كما قلت لكم زايد الثمن على السروال اللي غتاخديه سامبل. دونك خديه سامبل وزيدي ليه التقاطع، ما تحتاجيش انك تخسري فلوسك في شي حاجه اللي غتقدي ديريها وسهله باش ديريها، وكيبدل الشكل كامل، وكديري الشكل كما قلت لكم الشكل اللي بغيتي نتي في البلاصه اللي بغيتي نتي. اي فوالا لي في كان هذا هو الفيديو ديالنا ديال اليوم. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا معايا وعطيتكم هكا افكار اللي تستعملوها او تطبقوها على القطع اللي عندكم، وتبدلوا الشكل ديالها. كما قلت لكم حويجات اللي هما بساطين كديروا فرق كبير في القطع ديالكم. الا مشيتي مثلا تاخدي مونطو فيست اي حاجه بغيتي تاخديها ولقيتي فيها شي حاجه اللي ما عجبكش ويمكن ليها تحيد، او لا يعني بغيتي تزيدي فيها شي حاجه، خديها. ما تقوليش كون كانت فيها هذه كون خديتها، اولا كون ما كانش فيها هذه كون خديتها. الا كان يمكن انها تزاد او لا يمكن انها تحيد، خدي لارتيكل وبدليه نتي منها، كديري اللمسه ديالك الخاصه وكتلقاي داك لارتيكل ما معاودش بزاف. ومنها ان داك لارتيكل ما كتخسريش فيه بزاف ديال الفلوس بشي حاجه اللي انت يمكن لك ديريها ساهله باش ديريها. بحال مثلا لا فيست اللي وريتكم نهار شتها عجبني كتوب، عجبتني كلون، ولكن ما عجبوني الصدايف، وهكاك خديتها وبدلت الصدايف باللون اللي بغيت انا وبالشكل اللي بغيت انا. لقيتي تريكو اللي هو سامبل رخيص مقابل تريكو اللي هو غالي غير حيت زايد فيه الحجر او لا غير حيت زايد فيه الطرز. خدي هذاك اللي رخيص وزيدي به الحجيرات اللي بغيتي بالطرز اللي بغيتي. كما قلت لكم منها كديري واحد اللمسه ديالك خاصه على الحويجات ديالك، ومنها ما كتخسريش فلوسك في شي حاجه اللي يمكن ليها الدار غديريها غير بوحدك. اي فوالا لي في كان هذا هو الفيديو ديالنا. نتمنى ان الفيديو يعجبكم، الفيديوهات اللي درت لكم قبل واللي غادي ندير لكم يعجبوكم ان شاء الله. ما تبخلوش عليا بلا لايك ديالكم، شاركوا معايا الاراء ديالكم في لي كومونتير، شاركوا في لاشين وفعلوا الجرس باش يوصلكم اي حاجه حتى جديده. بغيتوا تكونوا قراب مني اكثر تواصلوا ديما، غادي نخلي لكم الانستغرام ديالي هنايا باش نقدروا نكونوا مع بعضياتنا كل نهار. دونك نتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد.